بزاف الناس كيقول لك راه ما يمكنش تسوق طوموبيله بال permis المغربي. الكلام ما كاينش نهائيا. اي مغربي كيتوفر على رخصه السياقه عنده الحق يسوق في اي مكان في اي دوله في حدود 6 اشهر، كانه كيتعتبر كسائح. Une fois كيفوت 6 شهور كيتعتبر مقيم، غادي يجري معاه القانون ديال هذيك الدوله. زائد بالنسبة لكراء السياره، فهو بحال المغرب، كاينين شركات، مثلا كاين Economy Booking، كاين هيرتز، كاين بزاف ديال الشركات. كتمشي كدير la réservation بحال la réservation ديال لوطيل. الشروط اللي خاصك باش تكري الطوموبيل: تكون عندك رخصه السياقه فايته سنتين. ثاني حاجه، تكون عندك الرخصة الدوليه. في بعض الدول كيطلبوها، بعض الدول لا. مثلا في شرق اسيا كيطلبوا لك الرخصة الدولية على قبل الترجمه. زائد البنكه، credit card او debit card، حتى هي كتخفف في بعض الدول. صافي، هاد الامور هذه اللي كتطلب. كتاخذ السيارة ديالك، كتفحصها، من بعد كتوكل على الله وكدوز السفرية ديالك. مع السلامه.